ادري راكعتها توثيه، هي اصلا مشاجره بالمدرسة. وما يخطر على بال واحد اسوي. عبالهم اسوي اعلانات وعد فلوس، وقبل راح ارقعهم مليونين وراح شو اسمه، منين الفلوس؟ اي والله منين الفلوس؟ وانا كاتلني الفقر. زينب بنت الديوانية ضايجة لأن بنتها راح يذبوها بالسجن، لأن بنتها رنو ضاربة طالبة وياها بالمدرسة وأهل الطالبة مشتكين عليها، وهنا زينب تتوعد وتتحلف الحكومة إذا يخلون بنتها بالسجن راح تسوي أشياء ما حد راح يتوقعها. خلونا نسمع هذا المقطع كامل. عم الموضوع رندة مو صديقتها، هي صديقة رندة ولما البنات وضحكن عليها، مراسلتها قالت لها انتم الوسخين، رنده رايحة للمدرسة هم لما هناك البنات وقالت لها انتم الوسخين، انتم مش الوسخين، هذا الوسخين. طيب ما تضحكن عليها متعارفه. كل ما عندنا مي. البنية هاي المشتكي على رنده متضاربتها بالمدرسة. اي يا معوده، ناس فايخه وناس شبعانه وناس عندها فلوس تدور محاكم، وانا تدرين بي البيه مكفيني والله، ادري راكعتها توثيه، هي اصلا مشاجره بالمدرسة. المشاجره بالمدرسة ما من يروح ما اندلها، عم اروح عليها انا، بس ما اندلهم اصلا. ماكو مدرسه هسه. الواد ملفقت عليها دعوه، يعني شنو 14 سنة، شنو مال سجن وعلى شنو تنسجن، شنو مثل شنو الجريمة اللي مسويتها، شنو اريد افتهم. هو الفقير دوم، هو الفقير دوم، لو مسجون لو ما تكتله الشعب. عبالهم اسوي اعلانات وعد فلوس، وقبل راح ارقعهم مليونين وراح شو اسمه، منين الفلوس؟ اي والله منين الفلوس؟ وانا كاتلني الفقر والله العظيم. يعني شنو هسه ماكو واحد من الديوانيه عنده مخافة الله ويقول لهم شنو عمي طفله على شنو مفشخه دمها يجري على شنو؟ هي مراسلتني هسه اودي لك المحادثة اني، تقولها اهل الوسخ ورايحه مضحكة عليها البنات بالمدرسة، عندي هاي المحادثات كلها. قلت لها النقلي، قالت صديقاتي موجودات بهاي المدرسة، قلت انا زعاطيط بيناتن يتعاركن، ترى تصير دوم انا يتعاركن بيناتن صدايق وعادي تصير، بس العالم تدور فصولان من يلي هو انا حافي. اي وماخذين يعني يذبون رنو بالسجن، يعني شنو انا رنو ضل بالسجن وانا ضلن ساكته؟ ما ضل ساكته، لا حرام السودن جنون يصير بيه، يعني اعتبرونا حتى اشكال اسوي، الما يخطر على بال واحد اسوي. حرام ما ضل ساكتاني، انا عمر عايشه بالشارع، وانا رحت هسه حطيت الدعوة بالبيرق، قلت له الكاظم تحلها احسن ما اسوي لي جريمة. انا بنتي تنذب، اي تنذب بالسجن، رنو تنذب بالسجن على شنو تنذب بالسجن؟ شنو الجريمة؟ اعطوني جريمة، واجهوني بجريمة مسويتها حتى اعرف، خو مو تنذب بنيه طفله بريئة، على شنو تنذب بالسجن؟ وين المدرسات اللي كانن بالمدرسة؟ وين المديرة؟ لا حرام الدنيا احرقهاني. المديرة تحضر، المدرسات يحضرن، انا رنو ما اخليها تداوم، ابطلها من هاي المدرسة، لا تستوجب ابطلها او انقلها او اخليها بمدرسة اهليه، انا لو اجدي بالشارع والله احط شو اسمه اجدي بالشارع علمها الربع ربع واطين للمدرسة الاهلية، لا اخلي بنتي تنسجن، على شنو تنسجن؟ شنو الجريمة اللي مسويتها حتى تنسجن؟ يسجنونها للديوانيه على شنو؟ الله لا يوفقهم ان شاء الله بحظهم وبختهم. تخيلوا هسه مثلا لو كبيرة، نقول لو كبيرة، لو مسويت لها شيء، مشاجره بالشارع بمدرسة والكاميرات موجودة، وطوني جريمة انه جريمة متلبسه بجريمة، بالبنت مفشوخه مخيط راسها. هو هسه راح اروح، لا انا على شو اسمه، لا على هاي المحادثات مالاتها، يعني تضحك الطالبات عليها ويستهزئن عليها ومراسلتها وتصيح شو اسمه، وانا قلت ما اشتكي، عيب عيب مال شكاوى دخل المحاكم بيها وهن زعاطيط بيناتهن، يعني الفقير تاكلونه.